السلام عليكم ليكيب، شاتكم بخير وصحتكم لاباس، اموركم هانيه ان شاء الله. اليوم جبت لكم افضل الحل للتخلص والتخفيف من السعال اثناء الاصابه بالوباء. قبل ليكيب الله يستركم دعموني بالاكسبلور وجام وكومونتيراكم على بالكم ليكيب. فوالا نرجعوا دوكا الموضوع تاعنا. الحل هو زيت الذرو. ليكيب بزاف ناس جربوه وسيوه ولقاو فيه النتيجه، صابوه بلي فعال بزاف. ليكيب من الفتره الاولى حتشوفوا النتائج باذن الله. بالنسبه للاستخدام تاعو، اشربوا ملعقه واحده قبل النوم. من الايام الاولى حتشوفوا ديفيرونس، حترتاحوا. يعني فوالا ليكيب راني نجيب لكم جميع عفسه تكون افيكاس مجربه سيوها الناس ولقاوها فعاله، نحطها لكم لهنايا. زيدوا عاونوا الناس ليكيب في لي كومونتير، لازم نعاونوا لو ماكسيموم، نحطوا اليد في اليد كالعاده ليكيب باش نتخلصوا من هذا الوباء باذن الله. هكا ليكيب، ضرب بزاف في روحكم وسلام عليكم.